صباح الخير عليكم. بلوتو هلو كنتمنى تكونوا مزيانين واموركم هانيه وعلى احسن ما يرام. مرحبا بكم فيديو جديد معايا في لاشين يوتيوب ديالي زي ماشي. بون اليوم غادي كما شفتوا فطرنا دوشت صاوبت شعري قديت حالتي وخارجين لجاردان سوكري اللي كاين في مراكش. اول مره غادي نمشي حتى هي. دونك كما قلت لكم ابقى اي بلاصه مشيت نديكم معايا. وصافي المهم بقيتونا خارجين دابا. انا لبست بغيت نوريكم شنو لبست وصافي هادشي اللي كاين. يلا نمشيو. لبست هاد لاشوميز باينش الظلام اطونط. بون فوالا شنو لبست هاد لاشوميز هادي هكا. هاد الخيط هذا خصنا نلقى له شي حل باش ندير بيه هكا ونحشيه هنايا. درت هاد الساك ديال ديور، درت هاد لي زاكسيسوار وهادي وحوالق ونايك كحله وهادشي اللي كاين. يلاه نمشيو. عرفتو خرجنا فريمون الصهد الدنيا سخونه وعرا هي كتفكر قبل ما نخرجوا نفاس قالت لنا نهزو معكم شي حاجه تكون الدنيا بارده. ونقول لا راه مراكش راه الجو بحال فاس وعاد سخن شويه. لا كتبقى تكون الدنيا بارده المود الصهد. المهم مشينا على رجلينا حيت هاد جاردان سوكري قريبه لكيليز بثلث ساعه جو بونس على رجلو. بغينا نتمشاو على رجلينا. بلا صافي غنوريكم الدنيا كي دايره. هاد المواطر في المدينه القديمه والاحياء ضيقين ومهم ما يمكنش هاد المواطر بزاف. خاصك تبقى ماشي ورد البال ماشي ورد البال. ايوا صافي المهم يلا وصلنا المدينه القديمه. ما عرفناش فين هاد جاردان سوكري. خرجنا لك القريبه دوكو هي تبقات بعيده حيت الدار في كيليز. دابا حنا في المدينه القديمه. المهم مازال كنتمشاو. بابا شد معايا المخدات كيعجبوني كيجيو فنين في لا شومبر. ها لي كولور اللي كاينين. غادي نرجع للمحظور. جاردان سوكري جايه في وسط المدينه. جاردان سوكري ها هي. كيفاش شوفوا عجبتني هاد لا فوطو بزاف كتحمق. واو تقول بحال اونفاس بحال ما نعرف باينين لي ديتاي صغار ديالها. شوف واو الو انا نعطيكم معلومه اللي عطاتني اختي على هذا جاردان سوكري. كانت قصر ساكنين فيها الوزراء ولي زوم ديتا الكبار وكانت مسدوده ما كانش كيدخل حتى شي واحد. وعاد تحلات ولاو كيدخلوا ليها الناس باش كيشوفوا شنو فيها. صراحه زوينه بزاف. غنوريها لكم بيان سور. اصلا نصورها فيديو باش نوريها لكم. شوفوا والله ما باين المنظر بحال اونفاس. ماما شنو هادي؟ خزامه ماما فقولي لي بابا هادي خزامه. وشنو هادي؟ حبني خزامه.
هاد البلاصه عجبتني بزاف. عرفتي حاسه براسي بحال في شي امين، ما حاسه براسك بحال في شي فيلم ديال الادان ولا ياك؟ مانيفيك كيحمق امين وغالي. انا شوفوا هنايا عندو مشي رياض في عام 1850. ما عرفتش واش في عام 1850 ولا عندهم 1850 عام صراحه ما عرفتش. هادو ديال الباب بحال الزليج. هذا قرمود وقيله، هذا القرمود. زوينه بزاف، واعره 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 واعره. اتمنى كنقول هذا الضرب بزاف حيت بصح زوينه بزاف. امين كيتصور هنا كلشي امين. هادشي بحال درتي الزين تكرم. بون كنت دايره هكا، دابا ندير لكم هكا باش يبان لكم اكثر. حنا تصورت التصاور راهو فغيمون واعرين، ماشي زعما انا جيت زوين، زعما البلاصه جات واعره فهمتوا. داكشي تلقاو التصاور زوينين بزاف. تنحطوا لكم في انستغرام تلقاوه في الديسكريبشن بوكس، دخلوا تشوفوهم جو فريمون زوينين. طالعين غادي نشوفوا شنو كاين الفوق. كاين كافي هنايا. واو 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 واو. انا شوفوا الطله من الفوق كي دايره. قلت لي ماما صورتوا ماما واخ. قلت لكم صورتها بالنخل. ضحكتني ماما قالت لي زيف صوري لهم السلحفات، زعما هاد لي طورتو اللي شفنا في الاول ملي صورتهم لكم. سالينا من الجاردان سكري ورحنا راجعين دابا للدار. وصراحه زوينه بزاف، واخا مكبيراش مي زوينه. قصه فواحد الكافي نسيت ما صورت لكمش، اللي وريتكم نيت ما وريتكمش الكليسه وداك الشيء. حتى سالينا قلت لها نسيت ما صورت لهمش، مي بون سي با غاف. صافي دابا رحنا راجعين للدار. واقيلا خلينا نرجعوا للدار يعني راجعين للدار وصافي. الوغ هنايا كاين حمام. هذا حمام شحال هذا حمام قديم. شوفوا ما عرفتش شنو يقدر يكون كان هنا، ولا ما كنظن هنا كان الماء، ما عرفتش الصراحه. هذا السقف فوالا. وحاجه اخرى نوريها لكم هي ان هذا الحمام فين راه هذا الحمام الذي تعود اصوله الى الحقبه الرومانيه. من الحقبه الرومانيه هو كاين فوالا. ها هو نسينا الرسمي هيلو كنتونا تكونوا مزيان اموركم هانيه. غالي مالك كنتمنى تكونوا مزيان اموركم هانيه على احسن ما يرام. بون لقيتوني كنوجد راسي لبست، يلا لبست نوريكم كلشي. وغادي نخرجوا. يلا غادي ندير الميك اب وداكشي راه باين لكم وجهي ما فيه حتى شي حاجه. بون هانتوما معايا ندير الميك اب ديالي ونوريكم شنو لبست وداكشي وباش نخرجوا ان شاء الله. غادي نخرج نشري حوايج، شي لعبات الميك اب، غادي نوريكم كلشي بيان سور. وهذا هو الفيديو غيكون ديال اليوم. يلا فطرنا. قلتوا لي في انستغرام نصور لكم نهار كامل منين كنفيق كنسى صراحه الله، وما كنبغيش يجي داكشي معاود فهمتوا. الفطور هو الفطور، ما نبقى نصور لكم مول الفطور شنو كندير وداكشي وصافي. بون درت الميك اب ما باينش مزيان. باقي شعري نصاوب وباغا نصاوب بوكلي وخايفه حيت ما عمرني صاوبت بوكلي. التليفون كيزلق. حيت ما عمرني صاوبت بوكلي وهو قصير. دونك اصاوبو ونرجع لكم ونشوفوا كي غادي يجي، حيت انا براسي ما عارفاش كي غادي يجي. صافي يجي زوين. فوالا وجدت شعري اول مره نصاوبو بوكلي من قطعته. انا عجبني. خليو لي في الكومونتير نتوما كي جاكم واش عجبكم ولا لا. سينو حوايج شنو لبست عطوني عليكم. outfit of the day. تيشيرت هاد السواد وهاد الساك اورانج ومع ريبوك فيها شويه الاورانج اللي في الساك. اكسسوار خلص من لاباج اللي كنقول لكم.
وصافي يلا هو نخرجوا. هادوك يجيو زوينين، هادشي اللي جايين زوينين. هذا كابوشون واعرين غالي. هاي ابخي جو بون سيمانه، اكثر من سيمانه تكون بدا هنا كيلمع، مخصوش يبقى كيلمع. تكون دازت واحد دايره الضو بزاف، نقص منه هكذا مزيان. تكون دازت دابا واحد سيمانه ونص هكاك. مهم تكون واحد السيمانه ونص هكاك. المهم كما لاحظتوا مبقيتش كنغبر بزاف كما كنت كنحاول ما امكن ما نغبرش بزاف. الوغ غادي نوريكم شنو شريت النهار اللي خرجت في مراكش. دابا انا فاس وجيت للدار وجلست مع راسي وقلت ناري خاصني نكمل ديك لا فيديو، حيت هادشي اللي شريت منين حطيت تصاور به بزاف البنات سولوني عليهم وقالوا لي منين خديتيه في انستغرام وأوسي في تيك توك، حيت كندير نحط دي فيديو في تيك توك وهذا وتحطوا دي فيديو باينين فيهم شنو شريت، زعما داكشي لابسه وسولوني عليهم. دونك غادي نوريكم شنو شريت، نوريكم ميم شنو كنت لابسه في ديك لا فيديو نيت منين خرجت دوك حوايج لي. الوغ هادشي اللي غادي نوريكم دابا ملبوس لبستو الصراوه، لبستهم اللي من الفوق ما لبستهمش حيت مازال الصهد، حيت بديت ناخذ انا حويجات البرد. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو فيه تنسيقات ديال الحوايج للقرايه، حيت هذا العام القرايه حضوريه. دونك غادي ندير لكم فيديو فيه تنسيقات اول تو سامبلومون. ان شاء الله بالصبر ما ننساش عاوتاني كما الفيديوهات اللي كنقول لكم وكنساو مي هذه المره ان شاء الله ما غاديش نساهم، حيت كما لاحظتوا مبقيتش كنغبر. المهم علينا ندير لكم باول حاجه هي هاد السروال هذا، كيجي تاي اوت. اتونسدو كيجي تاي اوت في الفيغ ميليتير. هوب كتجي عنده سانتور فوالا. الوغ كيجي هكا كما قلت لكم، كيجيو رجليه ماشي سليم، كيجيو دغوا. انا نخلي لكم التصويره هنايا كيفاش كيجي. اوغوزمون لبستهم قبل مزيان باش نوريكم في التصاور كي كيجيو. دونك هكا كيجي تاي اوت، كتجي فريمون القعده عنده طالعه وفيه هاد البليات هنايا. خديته من ديفاكتو، خديته ب 259 ولا 299 ما عقلاش بالضبط الصراحه، ما بين 299 259. الوغ هذه اول حاجه خديت. ثاني حاجه خديت واللي هي اللي كنت لابسه في لا فيديو منين خرجت، هو هذا السروال البيج. سولوني عليه فريمون البنات بزاف. كيجي بحال ديال شي سورفيت، ولكن هو الثوب ديالو ما عرفتش واش كيبان. ثوب ماشي تجين مي واحد الثوب بشكل شويه حرش. كيجيو فيه الجيب هنا، كيجي من هنا كيتجمع، وفيه هاد الجيب هنا
حتى هو نخلي لكم هنا ملبوس كيفاش كيجي. خديتو حتى هو مديفاكتو. علاش كنشوف واش ديفاكتو ولا اساوي كيتغلطوا ليه هاد الجوج. المهم هادي كيجي وكيجيو رجليه مجموعين من التحت وفريمون مريح بزاف بزاف. خديتو هذا متاكده من ثمنه حيت كنت خديتو بوحدو، خديتو ب 299 درهم. ابخي غادي ندوز ديجا ما خديتش بزاف د الحوايج، خديت داكشي قليل حيت ما لقيتش تو سامبلومون بزاف د الحاجات اللي خديت بزاف ديال الحوايج حيت بكل بساطه ما لقيتش كاع داكشي اللي في بالي وكاع داكشي اللي انا باغاه. حتى جيت لهنا ودخلت للسيت ديال لي مارك عاد لقيت داكشي اللي باغا انا عاد غيجيبوه. ملي مشيت لهنا لفاس قالوا لي مازال ما دخلناش، ما عليناش حتى نشري حاجات اخرى نوريهم لكم. خديت هاد التريكويات هادو كيجيو سامبل. نتوما عارفيني مع حوايج سامبل، لي تيشيرت سامبل، لي تريكويات سامبل، كنلبس سامبل بزاف، ما كيعجبنيش داكشي مزركش ومزخرف. الو خديت هاد التريكويات هادو كيجيو سامبل بلا مونش، كيجيو مجموعين، الصوفات ديالهم فريمون غزاله وكيجيو مجموعين، كيجيو لاصقين وكولفي. خديتهم من نيويوركر. الا فاهمينش واحد اللعيبه قولوها لي الناس اللي كياخذوا من نيويوركر. ما كايناش بعدا في فاس، كاينه يلاه في كازا وفي مراكش. علاش ما كتكونش هنا مكتوبه نيويوركر، كتكون مكتوبه اميسو ولا شي حاجه. المهم كل مره شنو كنلقى مكتوب، المهم ما كتكونش مكتوبه نيويوركر. واش كيدخلوا دي مارك اخرين المغازان ما فهمتها هاد القضيه، ما فهمتهاش. المهم ما عليناش. خديت هذا في الفيرميليتار حتى هو هاد العام، ما عرفتش شنو جاني على الفيرميليتار. وخديتو اوسي في النوار، النوار عجبني حتى هو فريمون كيجيو غزالين. كما قلت لكم تندير لكم فيديوهات فيه تندير لكم اول وتشوفوا كيفاش كيجيو، كيفاش باغا نلبسهم اوسي. دونك فوالا هانتوما حتى هو كولفي. الوغ الثمن ديال هادو مازال ما لبستهمش، دونك كنلقى مازال فيهم هادي دايرين 169 درهم. ها هي الوغ دايرين 169 درهم الواحد. ابخي خديت هادي حتى هي من نيويوركر، عجبتني بزاف. هادي لبستها مره واحده حتى هي. غادي نخلي لكم هنا التصويره كيفاش كتجي فريمون حلوه. ما انا ما لبستهاش مسدوده، لبستها محلوله حتى مسدوده كتجي زوينه. دونك هكا كتجي بحال الشوميز ما هي طولها شويه غليظ. على مونش ديالها هادي الثمن ديالها جو بونس 299 درهم. المهم راه منين كنت في المغازان كندور راه زيت لكم التيكه وريتكم بشحال بالضبط هذه دايره. مازال عاقله حيت لقيتها في المو وفي الصفر وصورتها لكم وصورت لكم بالضبط بشحال دايره. دونك هذه هاكي كيفاش كتجي فريمون غزيوله. وعندها هاد الجياب هكا حتى هي كتجي سامبل، حتى هي من نيويوركر. اخر حاجه خديت هي واحد الصاك عجيب وغريب، ماشي كلشي يعجبو ماشي كلشي غيعجبو. هو هذا من شين، هذا خديته من شين. خديته هذا قبل ما نمشي في الاورانج، كيجي رخيص بزاف 89 درهم. شوفوا هو راه فريمون الاورانج ديالو مجهد صعيب تلبسيه مع اي حاجه. هذا يتلبس مره فشحال. اورانج ديالو فريمون مجهد، ما باينش. تخيلوا في الكاميرا باين لكم دابا مجهد، هو مجهد اكثر. عرفتي بحال لون الجلد العساس هاد الاورانج فريمون فيه مجهد مي كيجي زويون صراحه. مازال باغا ناخذ لي كولور الاخرين، باغا ناخذو في النيود، باغا ناخذو في البيض، باغا ناخذو في الكحل. كيجي فريمون حليلو اوسي كبيبر ويلي مالي. وكتجي هنايا هنا عنده الزيب، عنده هنايا السلسله ومن الداخل هكا ما فيه لا سلسله لداخل لا والو، فيه الفراغ. فوالا حتى هو كيجي زوين. وجلد من هذا ماشي جلد بيان سور، مي الشكل الجلد ديالو بحال ديال كروكوديل هانتوما. فوالا دونك خديت هاد لي زيسبا هادو ها هما. الا تعقلوا كنت خديتهم شحال هادي في البرد، وكانت اختي خداتهم عطاتهم لها وبقاو في بالي ملي انا رجعت للخارج ديال الفاس لقيتهم ما بقاوش، لقيتهم تسالاو. ودابا ملي جيت لمراكش لقيتهم مزيان عندهم، وانا نقول لا خاصني ناخذها. صافي ورجعت خديتها. صراحه كيجيو حليلوين بزاف هادو. وانا دايرين 299 وصافي. هادشي اللي خديت بالضبط
في الحوايج نتمنى نكون ما نسيت والو. هادشي اللي خديت. هادي لا فيديو ديال اليوم، كنتمنى تكون عجباتكم. الا عجبتكم ما تنساوش خليو لايك وتابوناو في لاشين ونشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.